مرحبا أصدقائي. القصص المؤثرة هي واحدة من أقوى الطرق للاستمتاع بالقراءة، وقراءة القصص عموما تثير الفضول والخيال لدى الأطفال والكبار، وتؤدي إلى الشعور بالطمأنينة والاسترخاء، وتنمي الذكاء والإبداع لدى قارئها. الأسياد والعبيد، وهي قصة واقعية. قديما حدثت مزايدة شديدة في أحد أسواق العبيد حول فتاة جميلة، كان سعرها يرتفع في تزايد مستمر حتى لم يبقى غير رجلان يتزايدان على امتلاكها، أحدهما شرس الطبع عالي الصوت، والثاني هادئ الملامح رقيق الشعور والإحساس. كان الأمر سباقا بينهما، وكان كل منهما يصر على أن يمتلك هذه الفتاة. أخيرا انتصر الرجل الوديع الهادئ بعد أن دفع مبلغا كبيرا جدا، فأعطوها له ومنحوه الأوراق التي تثبت ملكيته لها. ولم تمض ثوان حتى كانت المفاجأة، حيث وجدت الفتاة أن مالكها يمزق أمامها كل الأوراق التي تثبت ملكيته لها. وابتسم الرجل وقال لها: أنت الآن حرة، لقد صممت أن أدفع الثمن لكي أحررك. فألقت الفتاة بنفسها عند قدميه، والدموع تنهمر من عينيها، معلنة له أنها تحبه وستخدمه كل أيام حياتها. العبرة من هذا: الحرية هي أجمل ما يتمناه الإنسان. تخرج أخ وأخته في نفس العام الدراسي، حيث تخرج الولد من كلية الهندسة، وتخرجت البنت من كلية قسم اللغات الفرنسية. وبعد مرور مدة من البحث على وظيفة، التحق المهندس بإحدى الشركات الإنشائية. أما أخته فلم تجد عملا بسبب سوء الحالة السياحية في البلد. لم تشعر الأخت بأي إحباط إلا بعد مرور وقت كثير، وبدأ أخوها المهندس في شراء هاتف جديد وملابس جديدة، وكذلك النية تتجه إلى شراء سيارة. فبدأ اليأس يتسرب إلى نفسها، فهي طبعا لا تحقد على أخيها، وإنما تريد أن تكون مثله على الأقل. بدأت علامات الحقد والغيرة تظهر على وجهها اتجاه أخيها، وأخذت تعامله معاملة سيئة، مع أن أخاها لم يكن له ذنب في أي شيء. وفي إحدى المرات وقفت وقالت لأخيها: سأقوم بعمل موقع ترجمة على الإنترنت، وسأترجم نصوصا من الفرنسية إلى العربية وبالعكس لمن يريد ذلك، وسأثبت ذاتي كما أثبتت أنت ذاتك. وبالفعل قامت بعمل صفحة على الإنترنت، ولم يمر سوى أسبوع وأرسل إليها شخص ما بعض النصوص لترجمتها، وأعطاها عنوانه لترسل إليه كل النصوص المترجمة بعد طباعتها عن طريق البريد، كما أعطاها 100 جنيه على كل نص. وبالفعل بدأ النشاط يدب بأوصال الفتاة، وتكرر هذا الموضوع أكثر من مرة، وبدأت تتحسن حالة هذه الأخت اليائسة، وبدأت تشتري كل ما تحلم به. ثم بدأت تحاول أن تثبت لأخيها أنها الأفضل. في يوم ما دخلت الأخت غرفة أخيها لتبحث عن شاحن هاتفه المحمول لتقوم بشحن هاتفها، فوجدت في مكتبة أخيها مجموعة أوراق باللغة الفرنسية، وعندما بدأت في قراءتها وجدتها كل النصوص التي طلبت منها، فعلمت إلى أي مدى كانت أنانية مع أخيها بعدما عاملته معاملة سيئة، وهو الذي لم ترى منه سوى المعاملة الطيبة. وعلمت مدى محبة أخيها نحوها التي ظهرت في تصرفه تجاهها، مع أنه لم يرى منها سوى المعاملة السيئة. من لا يحب أخاه الذي أبصره، كيف يقدر أن يحب الله الذي لم يبصره؟ طبعا هي قصص حزينة وكذلك مؤثرة. سنشد عضدك بأخيك، لم يختر الله من الأقارب لشد العضد إلا الأخ. اللهم إني استودعتك إخوتي فلا تريني فيهم بأسا يبكيني.
الأخ هو ذلك الجبل الذي أسند عليه نفسي عند الشدائد. كيف لا أحبه؟ ورب الكون قال: سنشد عضدك بأخيك. الأخ هو السند والعضد، لا تحلو الحياة إلا به. الوجه الآخر لأبي، كتفي في الشدائد. كان لأرملة ابن وحيد، وبعد أن ربته وعلمته وزوجته قرر أن يتركها ويسافر. فقالت له والدموع في عينيها: هل تتركني هكذا وحيدة؟ فقال لها: سامحيني يا أمي، ولا تقفي في طريقي وطريق سعادتي ومستقبلي. بعد أن سافر كانت دائما ترسل له خطابات لتطمئن عليه، ولكنه كان لا يرد عليها. ففكرت الأم في حيلة ذكية، وهي أن ترسل إليه خطابا تقول فيه: ابني الحبيب، لقد ورثت عن عمي قطعة أرض كبيرة، وصار لدي الكثير من الأموال، فإذا احتجت أي شيء أرسل لي وأنا أرسله إليك. وبالفعل نجحت الخطة، فكان يرسل إليها خطابا كل أسبوع يطلب نقودا، وكانت ترسل إليه كل ما يحتاجه من مال. لم تكن الأم حزينة من موقف ابنها، بل كانت سعيدة جدا، لأنه أصبح يخاطبها وباستمرار، مع أنه كان يخاطبها من أجل مصلحته الخاصة فقط، وليس حبا أو عطفا عليها. وبعد 3 أشهر تقريبا انقطعت رسائل الأم، فأرسل إليها خطابا تلو الآخر ولم يأتي أي رد منها. فاتصل بأحد جيرانها فأخبره بأنها فارقت الحياة، فأسرع إليها ليس حزنا عليها بل لكي يرث ما تبقى له من المال. فإذا به يجد رجلا غريبا يسكن بيتها، وعندما سأله عن هويته قال له: لقد باعت أمك لي هذا المنزل قبل 3 أشهر. وأخيرا أعلمه جيرانه أن حالتها ساءت ومرضت في أيامها الأخيرة، وباعت كل مقتنياتها وأثاث منزلها، ثم باعت المنزل حتى إنها عندما مرضت لم تهتم بصحتها، بل كانت تنام في الشارع. ولم يعلم أحد أين أنفقت كل هذه الأموال التي حصلت عليها مقابل ما باعته. فحينئذ انهار الشاب وانخرط في بكاء عميق، لأنه عرف أن أمه فعلت كل هذا فقط لكي تسمع صوته. الأمهات نعمة كبيرة وشيء جميل لا يعوض ولا يقدر بثمن، ولا يستطيع أي منا أن يرد ما قد قدمته لنا من جميل وحب وحنان وعطاء. لا يمكن الاستغناء عن الأم. طبعا الأم قد تسعد عندما ترانا سعداء، فهي تلك الإنسانة الحنونة التي لا يمكن استغناء عنها.